السلام عليكم الشباب. نبداو ان شاء الله لوبتيك جيومتريك. دونك غنبقاو ان شاء الله نحطوا دي فيديو هكذا من 15 حتى 30 مينوت. لوبتيك جيومتريك، électricité 1, électrostatique et électrocinétique, circuit électrique, les modules de la première année حتى ديال الدوزيام année tels que la mécanique quantique, l'optique physique, électromagnétisme dans les milieux, l'électricité 3. بحكم اننا كنقريو في لي جروب فيرمي هكذا كتكون لا سيونس فيها ساعتين ما كيكفيش ان الوقت باش انك دير دي فيديو بحال ما هكذا. مي ان شاء الله طيله هذا الشهر المبارك تلقاو دي سيونس بحال ما هادو فيهم ساعه حتى ل 15 دقيقه، دي زيكزيرسيس ودي زاستيوس ان شاء الله. بالنسبه للوبتيك جيومتريك، اوكي، قلنا غنعتبروا الضوء كينتشر على شكل خطوط مستقيميه دي لين دغوات. واحد البرانسيب اللي مهم بزاف في لوبتيك جيومتريك اللي هو البرانسيب دو فيرما. انطلاقا من هذا البرانسيب غنخرجوا كامله لي لوا ديال لوبتيك جيومتريك. دونك برانسيب دو فيرما، اشنو تيقول لك هذا البرانسيب؟ برانسيب دو فيرما تيقول لك اسيدي بلي هذا البرانسيب دونك لا لوميير بوغ الي من واحد لو بوين ا لواحد لو بوين بي، دونك نورمالمون يقدر يكون عندي هذا الشومان، يقدر يكون عندي هذا الشومان، مي بوغ الي من ا ل بي دونك هاد لا لوميير اوكي suivre, ok, كيتبع le chemin le plus court, ok, le chemin اللي صغيور qui correspond au temps, ok, qui correspond au temps le plus bref. Donc pour aller, يعني le principe de Fermat, pour aller de A à B, la lumière, ok, la lumière suivre le chemin suivre le chemin le plus court. Ok, صغير بزاف, bien sûr qui correspond au temps le plus bref. Ok, le plus bref possible. هذا لو برينسيپ هذا اشنو ليكيفالون ديالو؟ كنا دوينا على لو شومان اوبتيك وقلنا بلي لو شومان اوبتيك ال اب بي، كاين اللي كيديروا ال اب بي ولا كاين اللي كيديروا بحال ما هكا اب بي. اوكي، قلنا هذا لو شومان اوبتيك اوكي باغ ديفينيسيون، لا ديفينيسيون ديال هذا لو شومان هذا ايغال ا سي فوا دلتا تي. متفقين؟ بمعنى سي فوا دلتا تي. اوكي، يعني pour aller من A بهذا الشومان اوبتيك et la distance parcourue، اوكي، هذا الشومان اوبتيك et la distance parcourue par هذا le rayon، اوكي، dans le vide pendant هذه la durée t a delta t avec delta t راه هي تي بي موان تي ا. اوكي، الا كان عندي ميليو لينيير اوموجين اوكي، ميليو لينيير اوموجين اي ايزوتروب، كنقول بلي هذا ال ا بي هذا égal l'indice de réfraction fois la distance AB. متفقين؟ fois la distance AB. كنت مثلا في l'air n égale à 1. مزيان. بالنسبه للبرانسيب دو فيرما، اشنو تيقول لك البرانسيب دو فيرما؟ باش ان الضوء يقطع واحد المسافه، يعني الضوء كيتبع ديك لو شومان اللي صغير بزاف، يعني تيكون لو شومان اوبتيك ليكيفالون ديالو تيكون لو شومان اوبتيك اللي كونستون، تيكون ال ا بي ايغال اون كونستونت، بمعنى باللي دي ال الديفيرونسيال ديالو دي ال ايغال كوا؟ ايغال زيرو. بمعنى الا كانت دي ال ايغال زيرو يعني هذا لو طون دي تي كوريسبون دي تي ايغال زيرو. دونك هذا الشيء اللي خصك تكون عارف بالنسبه للبرانسيب دو فيرما اللي انطلاقا منه نقدروا نبينوا كاع لي لوا دو ديكارت. نجيو لي لوا دو ريفليكسيون. دونك فوقاش كندويو على الريفليكسيون؟ تكون عندي واحد لا سيرفاس، اوكي، واحد لا سيرفاس ريفليشيسون. هاد لا سيرفاس اللي عندي هنا راه سيرفاس ريفليشيسون. باغ اكزومبل نجي نقول لك اودي راه هاد لا سيرفاس اللي عامله بحال هكا اس راه سيرفاس ريفليشيسون عاكسه، كتعكس الضوء بحال ميغوار. سي بيان. دونك فوالا ها لو بوين اي، كنجي لو بوين اي مثلا لو غايون، دونك لو غايون انسيدون جاي من هذا لو بوين ا، لو بوين اوبجي. فاش كنقول بوين اوبجي راه هي السورس ديال لا لوميير، جاي كيضرب في هذا سيرفاس هنايا. خصني نرسم لا نورمال او بوين اي، العمودي على هذا لا سيرفاس او بوين اي. اوكي، هاد لونغل هادي اوكي غنسميها اي 1. سي بيان، غنسمي هاد لونغل غنسميها اي 1. اوكي، هاد عاوتاني شنو كيوقع هنا في الريفليكسيون؟ دونك هنايا ها لو غايون جاي غيوقع له ريفليكسيون، غيوقع له انعكاس، ما غيكملش ماشي انكسار، غينعكس تيل كو هاد لونغل هادي، هاد لونغل اي 1
en valeur absolue كتساوي I2 en valeur absolue. Donc هذا وجيت لهنا مثلا A ل B. Donc هذا لو غايون هذا كيتسمى سيدي لو غايون انسيدون غايون انسيدون اوكي. هذا لو غايون كيتسمى غايون réfléchi. Donc هذا كيتسمى غايون réfléchi. C'est bon. A I B. C'est bien. Donc هذا N هذا كتسمى لا نورمال N. Donc la première loi de Snell de Descartes اشنو تيقول لك لو غايون réfléchi est contenu dans le plan d'incidence. بمعنى هذه البروميير لوا تيقول لك هذا لو غايون انسيدون AI لو غايون انسيدون AI اوكي et le rayon incident et le rayon réfracté اللي هو IB le rayon réfracté pardon ماشي réfracté réfléchi IB le rayon réfléchi IB et la normale N هادو كلهم ثلاثه sont contenus dans le plan AIB كينتميو لنفس لو بلان AIB اللي كتسمى بلان دانسيدونس بلان دانسيدونس مزيان هذا البروميير لوا. دوزيام لوا تيقول لك هاد لونغل هادي اللي عندي هاد لونغل هاد اي هاد اي 1 اوكي لونغل دانسيدونس اي 1 كتسمى هادي اونغل دانسيدونس اوكي et l'angle de réflexion هي I2 كتسمى I2 هي l'angle de réflexion I2 angle de réflexion. العلاقه اللي كتجمع ما بيناتهم l'angle d'incidence et l'angle de réflexion كيفاش هادو I1 اللي à I2 par I1 égale à moins I2 علاش شوف لو سونس هذا راه في هذا لو سونس وهذا في هذا لو سونس اون فالور ابسولي متساويين دونك هذا الشيء pour ce qui concerne les lois de réflexion. Donc هنا غنبقاو نخدموا عليهم في لي ميغوار دونك هنا بحال غنقول هاد السيرفاس ريفليشيسون غندير لك بحال ما هكذا دونك هنا هذه هي لا فاس اللي كيوقع فيها الريفليكسيون. سي بون نجي لواحد ليكزيرسيس اللي مهم دونك داكشي اللي خصك تكون عارف لي لوا راه هو هذاك دونك ها هو هذا ليكزيرسيس دونك هذا ليكزيرسيس هذا غادي نشوفوا البروميير loi de Snell de Descartes. Ok, exercice 1. L'œil d'un observateur en haut, enfin le point haut هنايا كاين واحد العين ديال واحد l'observateur اللي كيشوف هنايا c'est bon. Ok. Regarde une source fixe ponctuelle S à travers un miroir plan. هذا الميغوار اللي عندي plan ها هي la surface réfléchissante اللي خصها miroir plan ها هي هذه. À l'aide de la notion de trajet minimal de la lumière, déterminer le point I où le rayon lumineux issu de S atteint le miroir et se réfléchit suivant I et O. C'est bon. Donc, ها هو السورس اللي عندي S ها لو rayon جاي لهنايا اش يوقع له في لو بوين I ها هو لو rayon جاي من اس اي يوقع اي او هذا هو لو rayon انسيدون هذا هو le rayon incident هذا هو le rayon réfléchi. C'est bien. قال لي هنايا خصني نبين انا هذا لو بوين ديالي خصني نبين اشنو خصني نبين انا خصني نبين ابارتيغ لا نوسيون دو تراجي مينيمال شنو التراجي مينيمال هو اللي قلت هو البرانسيب دو فيرما باش ندوز من ا ل بي الضوء كيتبع داك لو شومان لو بلو كور يعني كيكوريسبون واحد لو طون صغيور يعني لو شومان اوبتيك كيكون كونستانت يعني دي تي ولا دي ال ايكال زيرو مزيان انا فاش ندوي على داوي هنايا في هذا الفينومين هذه ديال الريفليكسيون ندوي على الريفليكسيون اشنو عندي انا راني نفس الميليو ما دويش على الريفراكسيون فاش ندوي على الريفراكسيون كندوز من الميليو ان 1 للميليو دانديس ان 2 هنا راني في نفس الميليو في نفس الوسط متفقين دونك هاد لوي دو لوبسيرفاتور اون او دونك لوي هاد العين ديال لوبسيرفاتور لوي دو لوبسيرفاتور دونك ركزوا معايا مزيان اون او au point où فين كاين l'observateur ok regarde la source ponctuelle une source fixe
ponctuel, S, c'est bon. Bien sûr, à travers un miroir plan. Miroir M plan. Ok, Moussaouia. C'est bon. Donc, pour aller de S à O, il y a le temps باش انا نمشي من S ل O, donc le temps كيفاش غيكون؟ يكون هيك. Donc le temps mis, ok, par la lumière pour aller de S source à O, كيفاش غادي يكون le temps. C'est bien. اللي هو دلتا تي، اوكي، اللي هو دلتا تي ولا لو طون كنسميه تي ايكال كوا، ايكال كوا هذا لو طون هذا هو لو طون بور الي من اس ل اي. شوف من اس ل اي كيفاش عامل، من اس ل اي، اوكي. دونك لا فيتاس من هنايا لهنا، دونك بالنسبه لو غايون انسيدون لا فيتاس ايكال كوا، دونك لا فيتاس في ايكال كوا، ايكال لا ديستونس اس اي، ايكال لا ديستونس اس اي، اوكي، égale la distance SI, ok, sur le temps سميت T1. من هنايا لهنا كيقطع الضوء من هذا التراجي ديال لو غايون انسيدون، كيقطع لو طون T1. مزيان. عاوتاني هاد لا فيتاس نفس الميليو، راه نفس الميليو فين كاين. داكشي باش ما تغيرش لا فيتاس عاوتاني بالنسبه لو غايون ريفليشي لا ديستونس اللي هي اي او sur T2. Donc le temps كامل pour aller de S à O هي T1 plus T2 égale à quoi? T1 égale à quoi? Égale à SI sur V, ok, plus IO sur V, اللي هي SI plus IO sur la vitesse. Super. Donc نجي لهنايا في هذا لو بوين هنا شنو وقع ليا؟ وقع ليا ريفليكسيون. فوالا لا نورمال، خصني ضروري نرسم لا نورمال. ها لا نورمال. فين هما لي زونغل؟ ها لونغل، اوكي، لونغل اي 1، اوكي، هذه هي لونغل اي 1 اللي عندي هنايا، ولا نسميها تيتا، ولا اللي حبيت نكتب لكم نسميها تيتا، وهذه نسميها تيتا بريم. دونك من لهنايا لاحظ معايا هذا التريونغل هذا، الا كانت هذا اللونغل هذه هي تيتا بالنسبه لا نورمال، هذا لا نورمال، اوكي، فوالا لا نورمال، باردون، فوالا لا نورمال. الا كانت هذا اللونغل تيتا غتكون هذا اللونغل هذه هي تيتا. سوبر. دونك من لهنا انا باغي لا ديستونس اي اس اي، هذا ديستونس اس اي اون فونكسيون ديال دي اس. هذا ديستونس دي اس هو الارتفاع ديال السورس على الميروار. دونك فوالا لو تريونغل كيفاش غادي يجي، غادي لو تريونغل سيدي عامل بحال ما فوالا السورس فين كاين، هذا هو السورس اللي عندي اس، فوالا لو بوين اي، فوالا لو بوين بي. هذا ديستونس كلها سميتها سيدي انا هي دي اس، دي اس، وهذا لونغل هذه هي تيتا، اوكي، لونغل دانسيدونس تيتا. دونك انا باغي، دونك كوسينوس دو تيتا ايكال كوا؟ كوسينوس دو تيتا ايكال دي اس سور لا ديستونس اس اي اللي كنقلب عليها. مزيان. دونك من هنا اس اي ايكال كوا؟ اس اي، اس اي ايكال دي اس انديس اس سور كوسينوس دو تيتا. Super, on a SI. On va considérer aussi le triangle O, le point O qui est l'observateur, et qui fait l'observateur à la miroir ou de 0, le OAI, donc le triangle OAI. C'est le chien là, donc OAI. Et là, quand l'angle est il y a tête pris, ok, l'angle il y a tête pris, je vais te l'angle الآخر, تكون هذه هي تيتا بريم بحال متوازيا وقاطع. سي بيان، اوكي، هذه لونغ دو ريفليكسيون تيتا بريم، ها تيتا بريم. دونك انا جو شيرش كوا، جو شيرش لا ديستونس او اي، ولكن خصني اون فونكسيون ديال دي زيرو. يعني شنو غادي ندير هنايا؟ كوسينوس تيتا بريم ايكال كوا؟ ايكال كوسينوس تيتا بريم ايكال دي زيرو، هذا ديستونس كلها هي دي زيرو، دي زيرو سور او اي. فينالمون او اي ايكال كوا؟ او اي ايكال سيدي او ايكال دي زيرو سور كوسينوس دو تيتا بريم. مزيان. نجي لهنايا لو طون تي ايكال كوا؟ 1 sur v فاكتور 1 sur la vitesse v facteur de SI, SI هي ds sur cosinus de θ plus d0 sur le cosinus de θ prime. Donc هذا هو le temps باش انه يقطع من هنا لهنا. كيفاش كيكون هذا le temps؟ OK, pour appliquer le principe de Fermat. C'est bon? Donc
le petit déplacement du point I. Le petit déplacement du point I correspond à quoi? Déplacement de I correspond à la variation de θ de θ وهذه θ prime de θ prime. بمعنى à un petit déplacement بحال دابا غنبينوا على البروميير loi de Descartes. À un petit déplacement de I correspond à quoi? Correspond à des variations d de θ et d de θ prime. OK? Bien sûr, de θ et θ prime, respectivement. C'est bon. إلا غير واحد ديبلاسمون صغير ديال إي اشنو غيوقع؟ لونجل غيوقع لها واحد ديبلاسمون غندوز من θ لθ بلس دي دو θ او لθ بريم لθ بريم بلس دي دو θ بريم واحد لا فارياسيون صغيره. دونك من هنايا شنو غنجي نقول؟ دونك دي دو تي بحال غندخل على الديفيرونسيال هاد لا بارتي هادي او لا غادي تقول لي بلي تي راه سي اون فونكسيون كتعلق بث وكتعلق بث بريم كتعلق بث بريم مزيان كتعلق بث بريم. اذا دي دو تي ايكال كوا بحال في الثيرموديناميك غندير لا ديريفي ديال تي بارابور الفاريابل الاول ث ونعتبر ث بريم ايكال ان كونستون فوا دي دو ث بلس لا ديريفي دو تي بارابور ث بريم ونعتبر ث ايكال كونستون كيما الثيرموديناميك فوا دي دو ث بريم. هذه لا ديفيرونسيال مزيان. نجي نحسب هذا الديريفي الاولى لا ديريفي دو تي بارابور ث بريم ايكال ان كونستون ايكال كوا ايكال 1 sur v. سي بون دي اس غتخرج على برا لا ديريفي ديال كوسينوس ثيتا بريم على زيرو حيت كوسينوس ثيتا راه كونستون. اوكي اشنو هي لا ديريفي بارابور ثيتا دو 1 sur cosinus de θ égale quoi? La dérivée de 1 sur cosinus, ok, qui est égale à ds sur v fois quoi? Fois moins cosinus de θ prime sur cosinus de θ au carré. علاش؟ حيت 1 sur f prime معروفه هي moins f prime sur f au carré. Donc اشنو هي moins cosinus θ prime؟ La dérivée ديال cosinus θ هي moins sin θ avec le moins هي plus. Donc هذه هي ds fois sinus de θ sur v cos θ au carré. Super. De même, la dérivée de t par rapport à θ prime, on a θ égale à une constante, on a 1 sur v, facteur de quoi? Cos θ, θ اعتبرتها ثابته غتبقى لي θ prime نفسها حتى تجيني دي زيرو fois la dérivée par rapport à θ prime de 1 sur cos θ cosinus θ prime, ok, égale à quoi? Égale à d0 sur v. 1 sur f est moins cosinus prime, la dérivée par rapport à θ, dire l'angle θ prime sur cosinus au carré de θ prime, qui est égal. La dérivée de cosinus, il y a le moins sinus avec le moins et plus. Il y a d0 sinus θ prime, sinus de l'angle θ prime, à la v cosinus au carré de l'angle θ prime. Donc, on a la différentielle d de t égale à quoi? اشنو غتجيني في دي دو تي؟ غتجيني 1 sur v غنفاكتوريزي بها 1 sur la vitesse. اوكي غتجيني دي اس فوا سينوس دو تيتا sur v كوسينوس او كاري دو تيتا. ما ننساش دي دو تيتا ها انا هنايا بلس دي زيرو سينوس لونغ تيتا بريم sur كوسينوس او كاري ديال لونغ تيتا بريم. مزيان. دونك اشنو قلت انا على لو شومان اوبتيك؟ لو شومان اوبتيك كيفاش خصو يكون؟ خصو يكون ايكال ان كونستونت. لو شومان اوبتيك اشنو هو لو شومان اوبتيك كامل اللي كيقطعوا الضوء هنايا؟ هو اس اي او. دونك لو شومان اوبتيك ال، دونك لو شومان اوبتيك اس من اس حتى الاو راه هو لو شومان اس او ايكال كوا اللي هو اس اي بلس اي او ايكال كوا لانديس فين كاين الميلو فين كاين هنا في الاخر يعني اس ان 0 فوا لا ديستونس اس اي بلس عاوتاني في الاخر راه ان 0 فوا اي او. كنضرب في لانديس دو ريفراكسيون اللي عندي بويسكو راه عندي لاغ راه غتجيني اس اي بلس اي او. سي بيان ايكال كوا اس اي.
ok. Donc بحال غتجيني هكذا donc les SI plus et O, ok, SI plus et O. Donc la distance SI اللي غتجي عندي هنايا, ok, SI plus et O هو هذا الشمع اوبتيك. Donc D de S كيفاش غتجيني هنايا, donc غتجيني هنايا donc D de L SO, ok, D de L ديال SO égale à 0. متفقين الشمع مينيمال égale à quoi هذا égale à C fois D de T اللي عقلتي. Donc est égal à 0. Donc D de T égale à 0. Donc باش انها تكون نول هذه, اوكي, باش نقول واحد لا فونكسيون تكون نول لي سوفون دي ديتا يكون نول, اوكي, بمعنى غتجيني دي اس سور في, باردون في راه متحيده من هنايا, فوا سينوس دو تيتا سور كوسينوس au carré de θ fois d de θ plus d0 sinus θ prime على cosinus au carré de θ prime égale à 0 fois d de θ prime. Donc باش انها تكون هذه نول, اوكي, اشنو خص يجيني هنايا, دونك خصني تجيني هنايا هاد الاكسبرسيون ديالي باللي d0, اوكي, ds c'est bien, ds fois ds fois sinus de θ fois d de θ sur cosinus au carré de θ égale à moins d0, ok, égale à moins d0 sinus de l'angle θ' sur cosinus au carré de l'angle θ' fois d de θ', on a d de θ. Donc, ok. Cette expression ديالي, ok, le principe de Fermat, ok, stipule qu'au voisinage de la trajectoire, les réels, dt égale à 0. Ok, j'ai dt égale à 0. Donc, من هنايا المعنى ديالها أن sinus de l'angle θ, ok, sinus de l'angle θ égale à moins sinus θ'. Ok, بمعنى sinus de l'angle θ égale, شنو sinus ديال moins, fonction impair ديال moins θ'. C'est bon. Donc من هنايا شنو غادي يكون عندي هنايا, اوكي, غتجينا هنايا باللي θ égale à moins θ'. إلا اختارينا السونس ديالنا, اوكي. وحتى إلا جينا نشوفو هنا بالنسبة لهاد دي دو تيتا و دي دو تيتا بريم, إلا جينا نشوفو دي دو تيتا و دي دو تيتا بريم ما كيتعلقوش ليا أنا بالآخر, بلا فارياسيون ديال لو بوان إي, ما كيتعلقوش بلا فارياسيون ديال لو بوان إي. سي بون. دونك بهكذا غادي نكونوا بينا على لا لوا, لا بروميير لوا, اوكي, لا بروميير لوا دو سنيل دو ديتا. وفاش نقول باللي لو بوان اي ما كتعلقش بلا فارياسيون ديال تيتا وكذا, بمعنى راه هاد لو غايون هذا وهاد لو غايون لا نورمال سون كونتوني دون لو ميم بلان, لو بلان دانسيدونس. سي بون. نتلاقاو في لا سيونس الجايه ان شاء الله فاش غادي نبينوا عاوتاني على نخدموا على, نعطيكم لا لوا دو ريفراكسيون نبينوا عليه ونخدموا دي زيكزارسيس ان شاء الله. دونك